رجعنا لل MTV Alive and now just dance. اليوم انا وسيف، bonjour سيف. Bonjour. محضرين some few bachata steps كثير حلوين وعلى غنية كثير حلوة. So اول شيء رح نفرجيكم ال steps، نرقصها سوا ونرجع نعلمها وتجربوا انتم كمان ترقصوا معنا. So let's start. Entre sábanas blancas te he llevado a la cima de una luna perdida. Y abrazando tu cuerpo he encontrado la aurora que ilumina tu cielo. Me envuelves, me mata, me arrebata, me enloquece. No nos dejes, volando como nube pasajera. Lo sabes, por ti esto que siento es de por vida. Pensé que ya tú estabas convencida y ahora andas buscando otra salida. No. Entre sábanas blancas te he llevado a la cima de una luna perdida. Y abrazando tu cuerpo. هن ال steps. خلينا نبلش from the top. بلش سيف. اكيد رح بلش ال basic step تبع الباتشاتا اللي هو اهين شيء، الشباب بالشمال، بنات باليمين. بلشوا it's 8 beat، 1 2 3 4 5 6 7 8. على ال four وال eight بنعمل tap. So البنات بيعملوا hip. Okay, so we start شباب with the left, we go 1 2 3 tap. Always برجع بذكر الاجر بنعمل فيها tap، نرجع نبلش فيها هي زيادة. Okay, so we go 5 6 7 tap، tap بالشمال، برجع ببلش بالشمال 1 2 3 4 5 6 7 8. رح بلش باول step دغري اللي هي بالشمال forward، اكيد بنات ال opposite يمين backward with the hand. So I flick the hand, I go 1، بنزل down، باخذ الركبة تحت 3 4، push her down 6، بعطيه up 5 6 7 8. Okay, one more. One more time. So I go 1 2 3 down، اعطيها push 5 6 7 up. Okay. Our part رح نعمل basic لورا على طول. انا على طول على طول على طول in any dance، couple dance، ننطر ال partner شو بده يعمل lead لنمشي معه. So اول شيء عطاني basic لورا and then ترك ايدي وعم بيرجع وطى شوي ليسحب يعمل ال lead من الاجر this time. So سحبني from the back of my knee وهون قعدني قعدني، بيرجع بيعطيني هو ال lead from his knee، بطلع بيرجع بيسحبني من فوق نطلع. Usually هول ما بنطلعهم لحالنا، so في بيكون في leads ما بتنتبهوا لهم، ما بتشوفوهم. So اول lead كان هو بال knee من تحت. بال knee. هي down، هي down، انا بعطيها push down بتطلع up، ثاني push بعطيها بالايد up وانا بسحبها up. So without the lead ما فيها تعمل شيء، ما فيها تطلع، بتضلها down هي. كثير بدي Okay، بتصير بدها تسحب. حبلة لا اطلع. حبلة تطلع. Okay, so نرجع نعيد من هون من الاول. Okay, so عندنا basic 1 2 3 4 5 6 7 8، push 1، سحبها 3 down 5 6 7 8. طلعنا 8، هون عندنا slow step. So you go 1 2 3 4. فينا عادي ال count نعملهم double، يعني بالاجر 1 2 3 4. كمان فينا 1 2 3 4 5 6 7، بنلعب بال count كيف ما بدنا وايمتى ما بدنا. Okay, so we go شمال 1 2 right 3 4. So انا ال five تبعي صار بالشمال وصار عندها هي right 3، بعطيها push 5 بالاجر 6 7 close. انا بعطيها بهديها هون. اكيد always بنات ايديكم بيكونوا شوي شادين، ما بيكونوا رخوين، في حال بده يعطي push الشاب. وانا I go down with the left down. Okay, هون بسحب اجري وبصير امشي لصير هون وهو up هون. يرجع يطلعني. One more time. جاي دورنا. Go. Okay, so from here عملنا 1 2 3 4، رح اعمل 5، بعطيها push 5، بعطيها 6 7 8، I go down 8 وبسحب اجري وبروح على البطيء 1 2 3 4 وبطلع 5 6 7 8. في فرجيني هالنزله من هون؟ Yes. Okay so طلعوا بالايد كيف هي عم تاخذ، sorry، عم تاخذ push من هون. So اذا كانت هي رخوه رخها هي ايدك سنتيا، okay؟ ما فيها بنزل. ما بتنزل. So always هي push هون هدو، بس تنزل هي بيكون عندها power هون، انا بسحب خلص هي straight صارت، في امشي قد ما بدي، حتى في ابرم قد ما بدي برمي وبرجع طلع. Okay. مثل ما قال سيف، اذا رخينا ايدنا فينا ننزل، ايه، بس بتطلع مجعلكه ومش ظابطه. So وكمان بناخذ push، واكيد كمان ladies ناخذ power من المعدة لنوقف straight، لانه اذا ما شدينا المعدة كمان بصير انه رح نوقع، رح يكون كل تقلكم على ال partner. فقد ما فيكم بتشدوا المعدة بهالنزله، بتتهدوا بال partner وبتعطوا هال push and pull من هون، بيمشي الحال. So خليني pass my step بعد مرة and then نعملها كلها مع music. So نحن شو عملنا؟ وين صرنا؟ In place عملنا hip. 1 2. Hip and then دفش باجره back step، شوي بعمل cross، عملت اجري lock وبنزل بنزل وببرمني ال partner او سيف and then I come up، ومنكفي من هونيك بعد شوي. خلينا نعملها كلها مع music لهون، نرجع نكفي بقية steps. Desierto de agua, una simple aventura. Estrella, no te vayas, regálame un deseo y quédate conmigo, y quédate conmigo. Quédate conmigo, ay amor. Y quédate conmigo. Y quédate conmigo. Quédate y quédate conmigo. حنكفي. رح نكفي ال step اللي بعدها دغري. So نحن خلصنا، we go down هون and up هون. رح كفي عادي، رح ارجع كفي ال basic عادي اللي هي بالشمال، البنات باليمين always. So we go 1 2 3 tap. Okay، رح ارجع اعيد one more time. So وصلنا لهون، صعب هيك. نزلنا طلعنا نحن هون شباب، we go 1 2 3 4، ال 5 6 7 it's easy، بعطيها only turn، بس بخليها ترجع facing me، خليها ترجع facing you. You. Okay, so you go 5 6 7 8. So انا صرت forward، ايدي صارت هون، ما كفيت لا ما وقفتها هون 8، انا كفيتها هون 8. Okay, one more. So you go 1 2 3 4 5 6 7 8. من هون هالايد هي stop هون، حاعطيها push 1 2 3 4 لوقفها هون. كثير هين our step. كثير هينة. كثير هينة. حاليا ladies دورنا، 1 2 3 4، عنا برمة 5 6 7، هون وقفنا. So again I have my right، بلش فيها، يعطيني lead ببرم. So 1 2 3 stop. So ما عم بعمل برمة in place، عم بمشيهم ماشي actually، يعني كن رح اعيدها من الاول هون. The basic برمة بام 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 stop، من هون اخذنا لعنده 5 6 7 8، كل اجر rhythm tap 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 tap. من هون شو عنا سيف؟ عندنا 5 6 7 8. Yes. نرجع من الاول، okay؟ So اللي عنا اياه هون نحن عم بيعمل lead من هون، so he pushes me. فينا هون نلعب بال music قد ما بدنا. قد ما بدنا، فينا أنا عم نعملها سريع، عم نعمل 5 6 7 8، او فينا نعمل نمغطها 5 6 عم برجع محل 7 8. So الايدين اكيد ladies ايدين لازم يكونوا على طول حلوين، so that's why we teach the ladies styling. نعمل we go side side. هون انا بدي اعليها لانه في my partner هون، ما بشيلها هيك وبضربه على طول. Be aware انه في حدا ورانا او حدنا، so take it up and then slowly بتحطوها على ال partner او بتضل ايد معكم. شو عندك lead تقوله سيف؟ رجع كفيها من هون. so عيدها 1 2 3 turn 5 6 7 stop 1 2 3 4 تيتا 5 6 7 8 push. لارجع بلش من الاول same step. تعملوا ال steps اللي بدكم كفوها. so مشاهدينا هول كانوا step، ان شاء الله كانوا على ذوقكم، ان شاء الله رقصتوا معنا كمان، واذا لا في ال MTV replay ترجعوا بتحضرونا. رح ناخذ break وبنرجع لل MTV live، حنجرب نرقصها كلها سوا. Have a great great day. See you soon. Bye bye. Entre sábanas blancas te llevaba a la cima de una luna perdida. Y abrazando tu cuerpo he encontrado la aurora que ilumina tu cielo. Me envuelves, me mata, me arrebata, me enloquece. No nos dejes, volando como nube pasajera. Lo sabes, por ti esto que siento es de por vida. Pensé que ya tú estabas convencida y ahora andas buscando.